السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادا تكون آخر بارتي بالنسبة لي ماشين تيرميك. داكوغ ديجا شفنا لي موتور درنا لهم ليتود ديال ليسانس موتور ديزل. الوغ بقاو لينا اشنو لي ماشين تيرميك دي تيرم ريسبتريس، يعني لي ماشين تيرميك ماشي موتريس سون دي ماشين تيرمين ريسبتريس. وهنا غنديرو دوز اكزامبل، غنشوفو الريفريجيراتور باردون وغنشوفو البومب ا شالور. دونك كيف ما كتشوفو الريفريجيراتور هو واحد لو سيكل كيتكون لك من واحد الكوندونسور دي طوندور ايفابوراتور. داكوغ دونك كيف ما كتعرفوا راكم خدمنا بزاف ديال لي كا في لي ماشين تيرميك. الوغ اول حاجه كنديرو هي لو بروميي برينسيپ، ياك خاصك تعرف لو بروميي برينسيپ. دونك دابخي لو بروميي برينسيپ شنو عندي؟ دابخي غادي نمسح اسمحوا لي. دونك دابخي لو بروميي برينسيپ d'après premier principe يلا عندنا دلتا اي، لان هذه واحد ترانسفورماسيون سيكليك. هذاك لو فلويد كيدخل من الكوندونسور دي طوندور ايفابوراتور. ها واحد ليكزيرسيس غنديرو معاكم فيه ليتود ديال الريفريجيراتور. كل سيستيم، حيت هذا كنعتبرو ان سيستيم اوفير لانه عنده سيكسيون دونطري و سيكسيون دو سورتي. لا ميم شوز بالنسبه لهذا، لا ميم شوز بالنسبه لهذا، غنديرو ليه ليتود. داكوغ غدا غادي نخدمو ان شاء الله. اش غيساوي لك؟ غيساوي لك لو ترافاي بلس كيو فرواد اللي كتكون هنا في الايفابوراتور هي كيو اف بلس كيو شود غتساوي زيرو لانه عندي ان سيكل. داكوغ دونك دابخي دوزيام برينسيپ، دابخي deuxième principe شنو عندنا؟ on a delta S égale QF sur TF plus Q chaude sur T chaude اللي كتساوي زيرو. هذه bien sûr dans le cas d'une transformation ou dans le cas d'un cycle réversible. هذه راه dans le cas d'un cycle كيفاش داير réversible. داكوغ réversible لان لونتروبي كريي كتساوي زيرو. مفاهمين؟ الوغ شفنا عاوتاني واحد الحاجه سميناها لينيغاليتي دو كلاوسيوس. اشنو قلنا بلي توجور كيو سي سور TC زائد QF sur TF راه انفيريور او ايكالا زيرو. هادي اشنو سميناها؟ كنا سميناها لينيغاليتي دو كلاوسيوس. لينيغاليتي ديال من دو كلاوسيوس. داكوغ الوغ بقات لي حاجه اخرى اللي كتسمى ليفيكاسيتي ديال pompe à chaleur. Donc les machines thermiques motrices ou bien moteur كنا كنشوفوا le rendement. دابا غادي نشوفوا l'efficacité. Donc بالنسبه للefficacité غنديرها هنا pour سميتها الريفريجيراتور. داكوغ l'efficacité ديال الريفريجيراتور. l'efficacité ديال من ديال réfrigérateur. l'efficacité E. donc E كتساوي par définition عندنا E ديال الريفريجيراتور كتساوي Q froide sur le travail. داكوغ ها يا ولدي عقل عليها، مفاهمين؟ عقل عليها. مبغيتش تعوض لو ترافاي بالاكسبرسيون ديالو عوضو وحسب صافي. خاصك تعاود لو ترافاي بالاكسبرسيون ديالو وحسب. وكيف فرواد هي اللي كتكون عند الايفابوراتور صافي. في التمارين غادي نديرو هادشي. فوالا هذا هو ليتود ديال اون ريفريجيراتور. ندوزو دابا البومب ا شالور. ندوزو البومب ا شالور. دونك البومب ا شالور كيف ما كتلاحظوا كيكون عندك واحد لو ميليو فخوا. مثلا عندك واحد لا شومبر وبرا، انا مثلا هنا كنقريك برا الزنقه مثلا كاين البرد، ياك مثلا في روسيا
راه كتلقى برا كاينه موان 30 وفي الدار ما كتلقاش موان 30 كتلقى كاينه 25 ولا 30. دونك اشنو طرا راه باش يوقع هذاك الشيء كنا درنا واحد البومبا شالور صافي كنديروا بومبا شالور باش هذاك لو ميليو اللي على برا اللي هو ان ميليو فخوا كيدوز لك من واحد البومبا شالور وكيعطيك واحد الميزون شود صافي. اليزي دونك لا ميم شوز بوغ البومبا شالور. عندنا البروميي برانسيب شنو كيقول يلا دلتا او شنو كتساوي كيو فخوا بلس كيو شود بلس دبليو اللي كتساوي زيرو ياك. والدوزيام برانسيب دلتا اس شنو هي كيو سي سور تي سي بلس كيو اف سور تي اف كتساوي زيرو. حتى هادي بوغ ان سيكل ريفيرسيبل ياك بوغ ان سيكل كيفاش داير واحد سيكل ريفيرسيبل داكوغ. وحتى هي فيها لينيغاليتي دو كلاوسيوس. انا كنعاود هادشي غير باش يلصق ليكم في راسكم. دونك لقينا بلي كيو سي سور تي سي بلس كيو اف سور تي اف راه انفيريور او ايكال زيرو داكوغ. نمشيو دابا نحسبوا ليفيكاسيتي ديال البومبا شالور. دونك ليفيكاسيتي ديال البومبا شالور ماشي هي كيو اف سور دبليو هي موان كيو سي سور دبليو صافي. دونك غادي نمشي نكتبها تما ليفيكاسيتي ديال اش ديال بومبا شالور. يلا ليفيكاسيتي ديال من ديال بومبا شالور غادي نسميها او بي سي سيتادير بومبا شالور شنو قلنا كتساوي هي موان كيو سي سور دبليو ياك افيك شنو هي دبليو ديجا عندنا ليكسبرسيون ديالها ياك هي موان اشنو موان كيو اف موان كيو سي. دونك موان كيو اف موان كيو سي. دونك اش غيولي عندنا او بي سي غتولي هي كيو سي سور كيو سي بلس كيو اف اللي هي شحال غادا تعطينا هادي. دونك راه ديجا خدمنا هادي صافي ديجا خدمناها. غتبقى عندنا هي 1 على 1 بلس شنو بلس كيو سي سور كيو اف وبيان كيو اف سور كيو سي داكوغ. هادي فيها جوج ديال لي كا. دونك الا كان عندي ان كا ريفيرسيبل و كا ايريفيرسيبل داكوغ. هادي بيان سور سي دون لو كا ريفيرسيبل شنو غادا تساوي لك كنعوضوا هادي. دونك هادي نحسبوها في الكا ريفيرسيبل وفي لو كا ايريفيرسيبل. اجيو معايا كا ريفيرسيبل وعندي ان كا ايريفيرسيبل. بالنسبه للكا ريفيرسيبل شحال غادا تساوي او سي ولا او بي سي. في الكا شنو عندك هادي كنديروا لينيغاليتي دو كلاوسيوس ياك كنديروها كتساوي زيرو صافي. شنو غادي نلقاو بلي هادي راه هي شنو هي 1 ياك سور 1 موان تي اف سور تي سي. وفي الكا ايريفيرسيبل غيكون عندك واحد لو تيرم ديال لونتروبي كريي. اش غتولي عندك بلي او سي ولا او بي سي اش غتساوي لك هي 1 ياك راه ديجا درناها سور 1 موان تي اف سور تي سي موان تي اف فوا لونتروبي كريي سور كيو سي. هادو راه ديجا درناه داكوغ في لي ماشين موتور. غتحاولوا ديروهم ما كاينلاش نبقى نضيع في الوقت لانني خاصني ندير معكم شويه ديال التمارين وباقي ليا معكم شونجمون دو فاز غنحطو لكم اليوم داكوغ. راه باقي شونجمون دو فاز غنحطو اليوم. فوالا لي ماشين تيرميك سالينا الكور ديال لي ماشين تيرميك. غير واحد النقطه غادي نهضر عليها. شي وحدين قالوا لي باللي انت قلتي لينا غادي تسالي البروغرام في جونفي ياك في لو 15 جونفي وما كملتيهش معنا في لو 15 جونفي. هذاك البروغرام اللي هضرنا عليه في لو 15 جونفي ما كانوش داخلين فيه البومبا شالور. هاد لي ماشين تيرميك تقريبا راه درت فيهم هادي هي البارتي 7 جو بونس. عاد زيد واحد البارتي ديال التمارين غنصيفطها ودرت معاكم شنو عاوتاني
شنو درنا عاوتاني فوالا لي غاز غيال ما عرفت شي 5 ديال لي بارتي عاد واحد اللايف داكوغ كان ديطاي باش كلشي يفهم. راه باش نكونوا واضحين راه هاد الخدمه اللي خدمت لا انا لا استاذ محسن راه بنادم راه سير شوف شحال من لايف دار وشوف شحال من فيديو تلاح وشوف شحال ديال الخدمات خدمات داكوغ. راه ما يمكنش تخدم البروغرام 100%. غير حاول تفهمني راه ما يمكنش تخدم بروغرام 100%. راه الا كنتي كتقلب على بروغرام ديال 100% راه خاصك تمشي تقيد في شي مركز كيدير مثلا لي كور لهذاك البروغرام كونسيرنون ليطابليسمون ديالك. انا مثلا الدراري ديال عين الشوق اللي كيقراو عندي دابا بريزونسيال راه حنا سالينا البروغرام وكنخدموا في الامتحانات من شحال هادي وحنا كنضربوا في لي زيكزامان داكوغ. دونك راه العرض شنو هو غير كيعطيك 80% من البروغرام وجو بونس راه حنا ديباسينا 80% من البروغرام. انا استاذ محسن راه ديباسيناه انا درتو كامل. الميكانيك دو سوليد داكشي اللي ما درتوش فيه لي ديتاي بزاف وقوت لي ديمونستراسيون اللي ما غاديينش تحتاجوهم في الامتحان راه اللي درتو في لي لايف. تيوري جينيرو درتها معاكم غابيل في لي لايف. الديناميك درتها غابيل في لي لايف. دونك راه نتوما جو بونس ما كتفرجوش في لي لايف ولا ما عرفتش. المهم ها هو لي ماشين تيرميك ساليناهم. نتلاقاو في الفيديو الجاي نخدموا شونجمون دو فاز ولي زيكزارسيس. الله يوفقكم الله يعاون.